نصور في وحده امريكانيه جات تغني ما باليش. واش سفيان شكون هذه قال لك؟ يا actrice ولا مغنيه ولا كتصور بالواحد خير. Les acteurs هذوما انا عندهم des acteurs ولا عرفتي البابايا هذايا هو اللي يبيع البطاطا. ما يقيموا واحد تعود بقرايته ولا Excuse me? هاي الإذاعة المباشرة. أنا في هامبورغ. La ville de Hambourg. سفيان. Sehr schön. Vielen, vielen Dank. Ja? Danke auch. Schönen Abend noch. Ne? اي اي البوجي هذه فالغير نشغل على روحها يصوروا كذا. اي هكا شتي داك ال sécurité في الدنيا كيفاه؟ ذلك خاف تاع ال sécurité شي قال له لا انا حتى قالت لي نعملوا les photos ال flash عامل حاله ياك تشوف انا نصبر رواحنا حنا في عنابه انا في هامبورغ. قال لك هم يضحك وهم يبكي. Hamburger Straße. Hallo Bruder. طاح البرد الليله. انت تبرد الحال. Es ist kalt, sehr kalt. Ich denke 2 Grad ist schlecht. Les artistes هذوما on dirait تاع شرهايت. هذوما sécurité تاع هذوما les artistes politiciens ولا انا ما بغاتش تعمر التليفون. او الكارشتات ندخل الكارشتات. هذه هامبورغ. Und dann um 17 Uhr beide. شابة هذه هالفيقة نروح هاد 80 اورو réduction.